بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد ومن والاه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم تلاميذي الأعزاء، إخواني أخواتي الأمهات، في فيديو جديد على القناة توجور دائما مع كتاب اللغة الفرنسية السنة الخامسة ابتدائي، الفصل الثاني سيكونس 1. راح نكملنا اليوم باذن الله، راح نكملوا السيكونس 1 في الفيديو تاع اليوم. بالنسبه للاخوات اللي قالوا لي ما زلنا ما وصلناش لهذا الدروس، انا راح نقول لكم سما الطريقه اللي راني نعتمد فيها. انا نحط الدروس نحطهم سما بوقت كافي، باش اي انسان وصل لاي درس يلقاه على القناه، ما يقعدش يستنى. ان شاء الله بهذه الطريقه نكون نساعد شوي الامهات في تحضير الدروس. مش لازم حتى نتقراوه باش نديرو اللي الدرس اللي وصلتوا له تلقاوه في القناه، تقدروا تحضروا الافونس وتقدروا تراجعوا ابخي. ان شاء الله نكونوا تفاهمنا في هذه النقطه. بالنسبه للسيكونس 1 الحمد لله احنا وصلنا لي دو باج الاخرين فيهم، هي باج 44 و 45. هي عباره على لو بروجي ولا على ليكسبريس. هذه 44 عباره على كيفاه نديرو ان بروغرام، و 45 سي لو بروجي توجور ان بروغرام ولا لو بروغرام تاع لا فيزيت. ما فيهمش حاجه كبيره، فيهم فقط هنا اون ديغي شعر ولا شانسون ولا كونتين ولا اي حاجه يقراوها. je m'entraîne chante avec tes camarades، سما اتمرن غني مع اصدقائك. au grand musée، هذا هو العنوان، au grand musée الى المتحف الكبير. je visite au Palais avec le guide et mon carnet le grand musée. Le long des couloirs, des tableaux et des gravures sont accrochés au mur. Venez, venez, venez visiter le grand musée. هذه c'est une chanson ولا أغنية ولا أنشودة، يعني جينيرالمون ديباساوها منحيينها، يعني ما يقراوهاش. عندهم هنايا قالك سوليني لي كومبليمون دو ليو. هنا عرفنا لي كومبليمون دو ليو وين نلقاو ان انديكاتور دو ليو، من بعدها سي ان كومبليمون دو ليو. مثلا هنا او هذه هذا سي ان انديكاتور دو ليو. الوغ او غران موزي سي ان كومبليمون دو ليو. هذا نورمالمون سي ان كومبليمون دو ليو، بصح ما عندوش لا فراز اللي قبله. المهم احنا نورمالمون نعتو لكم باللي تفاهمنا باللي وين نلقاو ان انديكاتور دو ليو سما لو نون اللي يجي وراه سي ان كومبليمون دو ليو. مثلا جو فيزيت او باليجي، يعني انا سازور بارجل خفيفه، سما كي شغل نزرب. avec le guide et mon carnet، سما مع الدليل السياحي ولا المرشد السياحي او لو بتي كارني تاعي، يعني كناشي اللي نسجل فيه المعلومات. لو غران موزي le long des couloirs des tableaux et des gravures sont accrochés au mur، سما على طول الرواق كاين لوحات وكاين نقوشات ولا منقوشات sont accrochés au mur. au mur هذه مثلا c'est un complément de lieu. عندنا au un indicateur de lieu، au mur le nom. venez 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 visiter le grand musée. هكا برك، هذا ما فيها، هذه ماهيش حاجه كبيره. لو دوزيام ولا لو تروازيام اكزرسيس complète، نكملو complète le programme avec les mots suivants. عطاوكم quelques mots وعطاوكم هنا او موزي ناسيونال دي بوزار، عطاوكم لو بروغرام تاع لا فيزيت، قال كملوه بلي لي مو اللي يجيو لهنا. مثلا لي مو اللي عطاونا جيد يعني مرشد ولا دليل سياحي، عندنا بوس ان موين دو ترونسبور اللي هو الحافله، عندنا بانتر اللي هو الرسام، عندنا لو 2 ديسمبر اون دات تاريخ، عندنا غتور يعني العوده، عندنا ديزور لور اللي هي العشرة، ساعة وقت معين لور ولا الساعة ولا العشرة معناها العشرة. عندنا سكولبتور يعني
تماثيل، وعندنا غونكونتر لقاء ولا تاع غونكونتر كي شغل نلتقي ولا نتعرفوا ولا نتواصلوا مع شخص معين ولا او ميوزي ناسيونال دي بوزار الى المتحف الوطني للفنون الجميله. هذا هو معنى لو تيتر. عندنا لو بروغرام، عندنا سامدي، عندنا اريفي ا اون، وعندنا 10h30 فيزيت دو لاتelier دي pour voir de beaux tableaux، وعندنا 11h visite، عندنا 11h visite de la galerie des statues et c'est l'étage D اسمحوا لي نشوف كلام دي هكا. ومن بعد عندنا le accompagner les élèves dans la visite، عندنا 11h30 avec un peintre algérien، وعندنا 1h اللي هي 13h à la maison. هنايا راح نكتبوا هاد لي تروك هادو لي مو هادو ونوليو لكم. هنايا قلنا نكملوا. عطاونا بروغرام، عندنا سامدي هو لا سويت تاع يبينا لا دات، عندنا سامدي لو 2 ديسمبر arrivé à 10h على 10 en bus le moyen de transport. À 10h30 visite de l'atelier de peinture ou de peintre عفوا de peintre تاع الرسامين pour voir de beaux tableaux باش نشوفوا لوحات جميلة. À 11h على 11 visite visite de la galerie des statues c'est l'étage des sculptures. هذو هما تاع النحاتين ولا النحاتين. ومن بعد لو جيد عندنا لو جيد المرشد ولا الدليل السياحي اكومباني لي زيليف دون لا فيزيت، سما رافق التلاميذ خلال الزياره باش يشرح لهم وينعتل ويفهمهم في الصور وفي اللوحات وفي التماثيل وفي المنقوشات اللي يشوفوها. ومن بعد 11h30 يعني على 11:30 غونكونتر افيك ان بينتر الجيريان، يعني لقاء ولا لقاء ولا نسيت الكلمه البنات سامحوا لي. المهم كي شغل لقاو تعرفوا على ان بينتر الجيريان اسمه رسام جزائري. à 1h اللي هي 13h retour à la maison، العودة إلى المنزل. هذا هو لو بروغرام اللي مطالبين به في سيكونس 2 اللي هو عبارة عن قلت لكم درنا لو طون ولا لي فيرب في لو بريزون باسكو لا دوزيام بارتي اللي هي سيكونس 2 راح يقراو لي باسي كومبوزي. لا ديسكريبسيون دون فيزيت راح تكون بلو طون باسي كومبوزي. راح نشوفوا بعد الفيديو هذا ان شاء الله راح نشوفوا كيفاه نديروا ان بروغرام تاع اون فيزيت ولا فوالا ان بروغرام تاع اون فيزيت بطريقه بسيطه. راح يكونوا هكا عباره عن شلطات. لو بروغرام راح نديروا فيه شلطات هكا، يعني كيف نقولوا الشرطه الاولى، الشرطه الثانيه، الشرطه الثالثه. دوك نعتهم لكم في فيديو قادم ان شاء الله باش ما نطولش عليكم. المهم لا باج 44 لا باج 45 ما فيها حتى حاجه. هنا لو بروجي لا باج 45 سي ان بروجي نورمال، قال لك اون بيتي جروب شوازي ان ميوزي، شوازيسي ان ميوزي، سما في مجموعات صغيره خيروا ميوزي. هذا كي شغل تطلبوا الاستاذه من التلاميذ اون بيتي جروب شيرشي دي بروشور دو ميوزي، شوازيسي ان ميوزي puis vous proposez avec vos camarades le programme de la visite. Vous votez pour le meilleur programme de visite. Les élèves de 5e année de l'école Ibn Khaldoun ont préparé ce programme de visite. قالك هنا اسمها تقسموا رواحكم في القسم en petit groupe، تخيروا دي بروشور ولا تحوسوا على دي بروشور تاع دي ميوزي وتخيروا واحد، وكل مجموعه دير اون بروشور ولا دير لو بروغرام تاعها، دير لو بروغرام تاعها لا فيزيت هذيك. ومن بعد لي 5e اني يصوتوا على احسن بروغرام داروه. هنا يعطاوكم ان اكزامبلير على مثلا لي زيلاف تاع ليكول ابن خلدون بريباراو هذا ليكزامبل ولا هذا ليكزامبلير تاع اون فيزيت. مثلا فيزيت دو موزي دي زانيمو، هما خيروا متحف الحيوانات. قالك سامدي ماتان خيروا التاريخ ولا لو سي سي تي لو كومبليمون سيركونستانسيال دو طون خيروا على انه سامدي ماتان السبت صباحا نهار عطله. arrivé à 10h30 en bus
سما قالوا لنا لوغ اللي وصلوا فيها وقالوا لنا لو موين دو ترونسبور. سي بور سا قلت لكم قرينا لي موين دو ترونسبور لا ديرنيير فوا. الفيديو راهو على القناه. 11 فيزيت دو لا كوليكسيون دي زانيمون دو سود. سما راحوا شافوا القطاع ولا شافوا مجموعه الحيوانات تاع الجنوب. السود الجنوب نور سود فوالا الجنوب. مثلا اميدي ديجوني او جاردان دو موزي 12 ولا منتصف النهار، ما داروش 12 كتبوا منتصف النهار ميدي. تغداو في حديقه المتحف. ومن بعد لابخي ميدي سما بعد الظهر ابارتيغ من 13 ولا 14 يعني من الوحده ولا من الساعتين. هما واش داروا لهم؟ داروا لهم 14 يعني على الساعتين فيزيت دو لا كوليكسيون دي زانيمون دو لا فوري. سما راحوا الجناح الاخر من المتحف اللي هو قطاع ولا اروقات ولا جناح الحيوانات الغابه. راحوا الحيوانات الغابه. ومن بعد 14 يعني الربعه سيونس بينتور دان انيمال بريفيري دو موزي à l'atelier. سما على الربعه عطاوهم كي شغل ورشه عمل اتولي اللي هي رسموا الحيوان المفضل لهم. ومن بعد لو سوار à 8h retour à la maison. سما على 8 رجعوا لا ميزون اللي هو المنزل. وكتبوا لكم ابيانتو. هذا هو سما ان اكزومبلير تاع بروغرام داروه لي زيلاف 5 اني تاع ليكول ابن خلدون. خلاص هذا هو قلت لكم ما فيها والو هنايا. الفيديو قادم ان شاء الله راح نبداو مع طريقه كتابه برنامج زياره اللي هو مطالبين به في التريمستر الثاني. عندهم نوعين من التعابير. عندهم يا برنامج زياره يا ديسكريبسيون يا وصف زياره عادي. يسمى ما يكونوش فيها الشلاطات هذو ولا التحديدات هذو. مثلا لابخيميدي ا 1 ا 11 هنا راح يستعملوا في لابارتي هذه راح يستعملوا لو بريزون. لا دوزيام بارتي راح يقراو لي باسي كومبوزي يستعملوه. ما نطولش عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم. هذا هو لابارتي سيكونس 1 من بروجي 2. ان شاء الله نكون يا ربي وفقت في ايصال المعلومه. ما تنساونيش من الجيم والبارطاج الاولاد. امهات بارك الله فيكم وكثر خيركم. والف شكر على تعليقاتكم الرائعه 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 اللي تحفزني واللي تخليني نوض نخدم. لاش كنت بيا اي حاجه ولا كانوا ظروفي ما يسمحوش، بصح راح نسرق هذيك الساعه ولا نص ساعه اللي ندير فيها الفيديو وندير فيها المونتاج ونبعثه. ان شاء الله ربي يوفقنا، ربي يلهمنا الاخلاص في القول من العمل. ان شاء الله يا جماعه الخير نكون نفيدكم. نتمنى دائما راح نقترح عليكم حاجه. اي وحده تكتب لي تعليق، تكتب لي من اي ولايه راهي تتابع فيا ولا من اي مكان راهي تتابع فيا باش نتعرف عليكم. دمتم في رعايه الله وحفظه. نتشرف بوجودكم معايا في القناه. كانت معكم السيده ام خديجه. الى اللقاء.